الله وبركاته. أهلا فيكم في فيديو إضافي جديد. اليوم إن شاء الله راح نراجع نيو جيو ميني. شو رأيك في الجهاز؟ بنتكلم ونخبركم. بنشوف. هالجهاز نزل في شهر يوليو الماضي، وهو صدر لمواكبة الأجهزة المشابهة نفس النيس ميني والسوبر نينتندو ميني، وفي نفس الوقت صدر بمناسبة احتفالية بالذكرى. بس هالجهاز فيه مزايا مميزة واللي راح نتطرق لهم بعد شوية. أول شيء بتلاحظونه أن شكل الجهاز مقتبس من كابينة الأركيد الأصلية، والتصميم الياباني نفس الحالة، بس التصميم الياباني أحلى براينا الشخصي. والحين بنوصف لكم الجهاز بالتفصيل. بالنسبة للمرفقات في عندنا الكتيبات، ستيكرات مع كيبل USB تايب سي، واقي الشاشة، وفي خطوات اللصق من ورا. هذا بالنسبة للاكسسوارات اللي في الكرتون. بالنسبة للكيبل HDMI فأنت لازم تشتري بشكل مستقل، وهذه حركة عجيبة منهم. في الجهة اليسرى فتحات USB تايب سي عشان تركب رياضة التحكم، والجهة اليمنى نفس الموضوع. هذا زر الباور. هني ال HDMI ميني، فتحة السماعات، USB تايب سي عشان تمد بالكهرباء. بالنسبة لواجهة التحكم، هذه عصا تحكم وهي عصا تحكم عادية، وهني الأزرار الرئيسية مع ستارت وسلكت. بالنسبة للجهاز الياباني فهو نفس الأمريكي طبعا، بس الفرق هني الألوان، ويشتغل بنفس الميكانيكية. هذا الكنترول الأبيض اللي تشتريه بشكل منفصل هو الآخر، ويستخدم تاب سي، وفي لونين منه. الحين شوفوا المقارنة بينه وبين اليد الأصلية. بتلاحظون تغيير كبير في توزيع الأزرار. شوفوا كيف اختلف توزيع الأزرار هني، وكأنها تقدمت خطوة قدام. ما أدري بشو كانوا يفكرون، ما كان في أي داعي لتغيير مواقع الأزرار. يمكن هم سووا هالشيء عشان اللاعبين الجداد، الله أعلم. بس في لاعبين قدامى في النهاية. والطامة الكبرى أن زر الاختيار يكون زر A، والصعب تتعود على هالشيء، وخصوصا إذا كنت من محبي الجهاز الأصلي. هذه للأسف سلبية كبيرة لليد، وحركة ما لها داعي نهائيا. حتى توزيع الأزرار بواجهة الجهاز نفس السالفة. بالنسبة للأنالوج، شوف اليد الأصلية على اليسار والمع الدال على اليمين. اسمعوا. طبعا اللي يمتلك الجهاز على وقته بيعرف ان في مايكرو سويتشز واللي يطلع صوت وتعرف انك ضغطت صح. بس اليد الحديثة ما فيها هالشيء نهائيا. الصوت اللي تسمعونه باليد الحديثة هو بس صوت تضارب الانالوج مع الحدود، يعني كأنه مجرد انالوج عادي، ومش عملية في الحركات القوية اللي تسويها بألعاب القتال. وهذه سلبية كبيرة ثانية. الحين نشغل الجهاز على طبيعة. بصراحة اللعب بوضعية المحمول جيد. الشاشة طلع بشكل مبهر جدا. حجم الشاشة 3.5 إنشات، ونوعية الشاشة هي LCD. بالرغم من الأزرار صغيرة، لكن اللعب عملي. رغم هذا كله بتواجه شوي صعوبة في تنفيذ حركات قوية بألعاب القتال، بس الحركات البسيطة بتسويها بدون مشاكل. والسبب نفس ما ذكرنا، هو غياب المايكرو سويتشز. اللي صدمني انك لازم تلعب والجهاز موصول بالكهرباء. نعم، لازم يكون موصول بالكهرباء بالUSB طبعا، ما في بطارية قابلة للشحن. وشيء غريب جدا انهم ما حطوا هالميزة. يمكن ما يبون يرفعون تكلفة الجهاز، بس بعد تكون ميزة حلوة. اللعبة الثانية نفس ما ذكرنا، كيبل HDMI ميني عشان تشبكه بالتلفزيون مش موجود بالكرتون، ولازم تشتريه بشكل مستقل. ما ادري ليش ما يبون يوفرون اشياء بسيطة نفس هذه بالمرفقات. الحين شبكنا الجهاز بالتلفزيون. بالنسبة للقائمة فهي بسيطة جدا. بالنسبة للأيقونات بالزاوية، الأيقون الأول عبارة عن إعدادات. الخيار الأول طبعا خاص باللغة، والثاني هو التوزيع
للألعاب اللي أنت تبيه. هل تبي القائمة تعرض الألعاب على حسب الترتيب الافتراضي ولا على حسب شو آخر لعبة لعبتها؟ الخيار لك. الخيار الثالث عشان تختار حجم شاشة العرض وموضحين بالصور. الخيار الرابع حق جعل الحواف ناعمة، بس للعلم في وضعية المحمول الخيار الثالث هو تعديل الإضاءة، والرابع هو تعديل الصوت، وتقدر في النهاية ترجع للإعدادات الافتراضية. ما في شيء غير هالإعدادات. بالنسبة للخيارات يوم تشغل اللعبة، الخيار الأول هو الحفظ مثل نظام المحاكيات، وعندك بس 4 خانات فاضية للتخزين. الخيار الثاني هو للتحميل عشان تكمل من النقطة اللي انت حفظتها، وما في شيء ثاني. بالنسبة للأوتبوت أو العرض، فهذا واحد من سلبيات الجهاز. رغم اني محطي اقوى جودة، بس العرض بالتلفزيون بصراحة مش لذاك الزود. الحواف مش حادة بالشكل المطلوب، والبكسلات ضبابية أكثر. وللعلم هذه صيغة 720p، في أجهزة ثانية طالعة أحسن بشكل واضح، وهذا شيء غريب جدا من السنكي. نحن ترانا في 2018 والشغل المفروض يكون أحسن من شيء، ككون هالجهاز سعره $100. المهم خلينا نتكلم عن مكتبة الألعاب. هذه مقارنة بين مكتبة الجهاز الياباني والجهاز الأمريكي، والألعاب المختارة تعتمد على الذوق في النهاية. بس ما كان في داعي انهم يحطون وايد ألعاب من سلسلة واحدة، ناس كينج اوف فايتر، والمفروض يكتفون بأفضل الأجزاء. عموما هذا كل شيء بخصوصه، وبننتقل للرأي النهائي. في الختام هذا النيوجو ميني بخصوص رأيي النهائي، مش أقول إذا أنت كولكتر حق النيوجيو وتم ألعابه فما أنصحكم فيه. يعني نفس ما ذكرنا، يعني توزيع الأزرار غير، ولانه غير مريح، وما في بطارية. يعني الجهاز كان له بوتنشل إنه يكون جهاز، يعني أو معنى صح أفضل جهاز مني. ولا شو رأيك حسن؟ نعم، أنا أشوف نفس الشيء. الجهاز شكل أكثر من لعب. يعني كجيم بلاي على التلفزيون شفته شوي حلو، لكن كالتفاصيل الثانية مثل ما قال أخونا سالم، أنا أشوف الجهاز إنك تقتنيه عشان شكل بس، مو بعشان لعب. والجهاز أشوفه مو بعملي الصراحة. إن شاء الله يعجبكم هالفيديو، وإن شاء الله كان مفيد حقكم حق اللي ناوي يشتريه، ويعطيكم الألف عافية متابعة.